تعيش مغبون وصاي. صافي 150 في النهار، تعاود تاكلها غدوه، تعاود تدبر باش تسلع وكاع. عندك ناس تقولك غدوه يحالوا لك تقيسهم، دراهم يروحوا تاكلهم. غير اش حابين نقول لك، والله يفرج علينا. Jeune خوتي، شحال عندك من عام خوتي؟ عندي 20. عندك 20 عام، 20 عام. عندك 20، راني باش شيباني. عندك 20 ans. 20 ans. 20 ans خوتي. 20 تهضر ans. كيما هكا، سبحان الله يا وكنت ربي. نقرا terminale، دخلت architecte وكاع. Architecte. ما كملتش قرايه وكاع. لا غالب، تخرج برا باش تاكل، تلبس، تعيش. تقعد تقرا، ما تقرا دراهم ما عندكش باش تفطر. تقعد تقرا ما عندكش باش تفطر، ليك تخرج برا باش تاكل. ايوا احنا راني نصلي صاحبي، نصلي نعرف وكاع. ربي يفرج عليا ان شاء الله ويعطينا هجره ان شاء الله، نخرج من هذا الفوق في قلبي نضرب الطابور. هنا في des places رانا نخدمو، كي يشوفوك تخدم هكا سلاسل وكاع ودور يحسبوك خاين. Nous sommes des vendeurs, on n'est pas des voleurs. حنا نخدمو، هذا مكان. يقيموك، يشوفك لابس هكا لاكوست اريني كسكيطه، حسبك خاين، mais يهرب منك وكاع. الله يهديهم ان شاء الله. خبنتي الصويلي وخليتي غارق في همومه، حبيتيه يعاني، شفيتي فيه الناس، لا لا بالعاني.